بص ما نشيله، شايفين؟ مجرد ما نركبه اهو. السلام عليكم. طبعا كلنا عارفين جهاز الانذار ده جهاز الانذار العادي اللي هو بيجي في اي موتوسيكل من الموتوسيكلات، خصوصا الموتوسيكلات الصيني. تمام. طبعا يعني طريقته كويسة للحماية من السرقة والكلام ده، بس دايما يعني بسأل نفسي ليه المكنة بتتسرق؟ طيب بتتسرق لأن طبعا زي ما انتوا عارفين من السهل جدا إن ممكن يتقطع الضفيرة. تمام. والجهاز ده ما يبقاش واصل له كهرباء، فما بيقومش بالمهام بتاعته عشان مش واصل له كهرباء. فاحنا فيديو النهارده ان شاء الله عندنا اقتراح تاني. طبعا الجهاز ده ما منوش اي مشكلة، بيركب عادي. والاقتراح بتاعنا برضو اللي احنا هنعمله دلوقتي مش هيأثر على ده في حاجة. تمام. فاحنا لازم نكون عاملين كل احتياطاتنا. طيب يعني انا دلوقتي لو عندي الجهاز ده اشغله واركب التاني، ولا اشيل ده واركب التاني؟ لا طبعا هتسيب ده زي ما هو وهتركب التاني، مفيش اي مشكلة. كل اللي احنا بنعمله مجرد زيادة سيفتي مش اكتر، احنا عايزين نزود السيفتي على قد ما نقدر. طيب بالنسبة للجهاز ده كده ايه، شكرا كده نركنه على جنب. الفكرة بتاعت النهاردة بقى يا جماعة بتحتاج مني ريليه زي ده حاجة اسمها ريليه. طبعا تكاليفه بسيطة جدا، والحاجة بتاعت النهاردة يعني تكلفتها بسيطة جدا. طبعا ده كلاكس طبعا انا هجرب عليه، يعني كلاكسي خارجي انا هجرب عليه الفكرة. تمام. طبعا انت هيكون عندك اكيد في الموتوسيكل كلاكسات، فتقدر تطبق الفكرة دي بتوصيلاتك هنا على الكلاكسات بتاع المكنة، سواء بقى مركب كلاكسات دينسون، سواء بقى مركب الكلاكسات بتاعت المكنة الأصلية، مفيش أي مشكلة، هتنفع لأيا من الكلاكسات دي. طيب يبقى أنا النهاردة معايا الريلي، تمام، ومعايا الكلاكس، ومعايا مكنة إشارات. دي مكنة فليشر يا جماعة، بس أنا طبعا يعني شايل الكفر بتاعها، تمام، عشان المساحة وكده. شايل الكفر بتاعها وعازل البوردة، يعني لحم سلكين زي ما انتوا شايفين اهو كده، لحم سلكين وعامل البوردة عزل. طيب هي دي المحتويات اللي انا هستخدمها في جهاز الانذار بتاع النهاردة. طيب نبدأ كده نشوف الاسلاك بتاعة الريلي. طيب الريلي عندي بيتكون من 4 اطراف. اول طرف اهو في 3 اطراف فوق اهم، تمام. ادي طرف، ادي التاني، ادي التالت، وده رابع طرف. طيب جهاز الانذار ده بقى هيقدم لي ايه؟ جهاز الانذار ده فيه ميزه مش في الجهاز ده. يعني الجهاز ده على عيني وعلى راسي شغال وزي الفل ومفيش مشكله، بس لو المكنه اتعرضت لسرقه ممكن ما يفيدنيش خالص. ففكره الجهاز ده ان هي ممكن تفيدني، او على الاقل خالص ان هي تعطل اللي هيسرق المكنه. طيب الجهاز ده هيعمل ايه او وظيفته ايه؟ تمام. وايه الاختلاف بينه وبين الجهاز ده؟ هقول لك دلوقتي. الجهاز ده وظيفته ان هو بيتوصل بتوصيلات معينة بطريقة انا هقول لكم عليها دلوقتي، وهنوصله ونشغله مع بعض كده عملي. تمام. بيتوصل الاطراف بتاعته، تمام، وبنيجي موصلينها وخلاص وتمام، والمكنة دايرة والدنيا تمام وشغالة وما فيهاش اي مشكلة. طيب اذا المكنة لا قدر الله اتعرضت لحالة سرقة، طبعا انتوا عارفين ايه اللي بيتم. اول حاجة او هما حاجتين، يعني اول حاجة منهم، تمام، ان اللي بيسرق المكنة بيقطع يا اما فيشة الكونتاك، يا اما بيقطع الضفيرة من عند الشاسيه، من عند الرقبة والتانك. طبعا دي حاجة كلنا اكيد عارفينها. تمام. طيب الجهاز ده بقى وظيفته ايه؟ وظيفته ان انا هوصل الجهاز كله، تمام، والسلك ده، السلك ده اللي هو
الازرق ده زي ما باين قدام حضراتكم، تمام. لما بيجي يتقطع بيعمل ايه؟ بيعمل انذار زي ما هنشوف دلوقتي. هنشوف عملي دلوقتي. دي وظيفة الجهاز ده. جهاز طبعا بتكلفة بسيطة جدا وهيفيدنا كلنا طبعا، لان زي ما قلنا ده لو الضفيرة اتقصت او فيشة الكونتاك اتقصت، ده خلاص شكرا، ملوش اي 30 عازة، خلاص هو كده احنا فصلنا كهرباء عنه. لكن هنا الميزة بقى فيه ان ده عكس التاني، ان ده طول ما هو راكب والسلك بتاعه متوصل الدنيا تمام. طيب يبدأ يشتغل انذار امتى؟ مش محتاج بقى ان انا اشغله بريموت بقى والكلام ده كله. يبدأ يشتغل انذار مجرد ما الطرف ده يتقص. الطرف ده طبعا هيعدي من الضفيرة، هيوصل لحد الكونتاك، تمام. طيب نجرب عملي كده بقى مع بعض. بسم الله. الطرف ده الاحمر في مكنة الفليشر، تمام. وهياخده موجب. الطرف ده الطرف بتاع الريليه، تمام، موجب مع الموجب بتاع مكنة الإشارات، هيتوصلوا في الموجب. بالنسبة السلكة البرتقالي اهي هتتوصل سالب. ومعايا كده السلكتين بتوع الكلاكس، واحدة هتتوصل موجب في مكنة الإشارات، تمام، اللي هي دي اهي، ده الطرف بتاع مكنة الإشارات. واحدة هتتوصل فيها اهي موجب، تمام. والتانية هتتوصل مع ايه، اللي هو الطرف اللبني، تمام. اصبح كده معايا طرف واحد اللي هو بتاع القطع، اللي هو الطرف الازرق ده طبعا بيتوصل برضو سالب. احنا كده الدايرة بتاعتنا شغالة ما فيهاش اي مشكلة، تمام. الريلي اهو، مكنة الاشارات، الكلاكس، تمام، توصيلاتنا تمام وزي الفل. طيب انا دلوقتي عايز اشغل عشان اختبر اشوف ايه الدنيا. انا هدي امر اهو بالكهرباء، ماشي، انا كده مشغل الدنيا تمام. طيب وده طبعا السلك اللي احنا اتكلمنا وقلنا هيعدي من الضفيرة لحد الكونتاك، كويس كده. طيب احنا دلوقتي هنجرب ونشوف هل لو شلنا السلك ده هيحصل انذار ولا مش هيحصل. هنجرب كده مع بعض ونشيل السلك زي ما حضراتكم شفتوا. طبعا احنا اول ما شلنا السلك ده يعني يعتبر كأننا قصيناه وهو معدي في الضفيرة، تمام، على طول الجهاز ادى انذار مباشرة، تمام. هنجرب تاني مع بعض اهو. هنشيل ده كده اهو، مجرد بص ما نشيله، شايفين، مجرد ما نركبه اهو منع. طيب يبقى هنا الجهاز ده مميز عن الجهاز اللي هو العادي بتاع الموتوسيكل اللي هو ده في ايه؟ في حتة قص السلك، تمام. ان السلك لو اتقص او الضفيرة بتاعت المكنة اتقصت او المكنة اتعرضت للسرقة، تمام، سواء بقى هيقص من الكونتاك او هيقص من الضفيرة، تمام، مجرد ما يقص كأن ده الضفيرة ماشي جوه الضفيرة، مرة واحدة الحرامي عايز يسرق المكنة، تمام، قام قاطع. اول ما يقطع، شفت اول ما يقطع ايه اللي حصل؟ الكلاكس اشتغل. هي دي الفكرة اللي انا عايز اوصلها لكم، وهو ده الفرق
بين الجهاز اللي هو العادي اللي احنا هنعمله على ايدينا بتكاليف بسيطة جدا، تمام، وبين الجهاز ده. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، واشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله.